صباح الخير، كيفكن؟ شو تكون بألف؟ oops oops oops. بلشنا بالفلوجات والشغلات اللي بتصير معنا مضحكة. اليوم أنا طالعة مع رفقاتي وحبيت أصور لكم لأنه صار لي صراحة فترة كتير طويلة ما صورت مع رفقاتي. يعني مين بيتذكر هالفستان؟ اللي بيتذكر هالفستان يكتب لي تحت بالتعليقات. تعليقات. إذا ما لكم كمان مشتركين بالقناة اشتركوا بالقناة. فمكياج الشتاء تبعي بيكون فيه ال concealer كتير، بحط concealer على كل وجهي وما بعرف شو، بس هلا بس تحت عيوني لانه ما بيحتاج. الحمد لله الحبوب اللي كانت راحت، يعني صار لي اشهر وانا بعاني، بس حاليا وجهي تمام يعني الحمد لله. بعد تنزيل الفيديو بساعة حلاقي كلهم حبوب. شعري امبارح زبطته ما بعرف شو، بس شوفوا لازم نظبطه مرة تانية. كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله كله تمام. كيف الدراسة معكم؟ كيف الحياة؟ خلصتوا دراسة ولا لا؟ كتير اشتقت لكم، اشتقت احكي معاكم، فلهيك يعني قلت ليش لا ما ندردش، يعني ممكن ندردش في التعليقات انا وياكم. هالشي اللي بيرفع رموش كنت بعتقد انه شغلة ما إلها معنى، بس فعلا بيعطي فرق كبير، وهذا حسيته انه ما واخد رموش، يعني هون انا ما بشوف رموش. صار لي تقريبا شي 3 اشهر 4 اشهر بستخدمه. على فكرة شو صار معي؟ انا المرة الفايتة كنت هيك بعمل مكياج تمام، وقلت ليش لا ما لزق رموش تمام، هيك يعني، بلزقهم مرات بيزبطوا معي مرات ما بيزبطوا، فلزقت رموش هيك ما حبيتهم، كانوا كتير طوال، قلت ليش ما اقصهم؟ بس انا لانه لزقتهم طريقة تمام قلت ما رح شيلهم واقصهم وهيك وارد الزقهم مرة تانية، اقصهم هم ملزقين يعني في رموشي، قصيتهم ورموشي راحوا كمان معهم. حاليا انا بحس بالفرق، بس ما عم يبين بالكاميرا الفرق يعني لهديك الدرجة، ما قصيت كتير. ما بعرف يعني شو هالتفكير السليم ما شاء الله اللي خلاني اقص الرموش وهم في عيني، يعني زبطت ولا لا؟ كمان شغلة صرت باخد اي روج وبعمل بيه blush، لانه فعلا ما لقيت ولا blush حبيته، فباخد كل يوم روج وبعمل بيه blush يعني. wow شوفوا بجنن. حطيت من هذا كمان حيكون over، بس يعني بتعرفوا ال blush بيطير، فخلينا نصير كلياتنا ورديين، بعدين اصلا راح يطير. يعني بدي احكيكم شغله، انا لما بصور فيديوهات هيك يعني لما بحكي كتير بحس انه كترت عليكم في الحكي، وبتقولوا لي بالتعليقات امل لا احكي وصورنا فيديوهات طويله، فلهيك عم تشوفوني اليوم مغيره شوي وبحكي كتير. الحكي صراحه حلو هيك، يعني بنكون اقرب لبعض، بصير كل شيء blush وكل شيء. خلص شو عم تسوي اصلا انت بالمكياج؟ يعني هالشي اللي عم تسوي هذا كل شيء وهذا كل شيء، شو ضل يعني؟ ما بعرف والله. ما راح اخذ معي ولا روج ولا اشي في الشنطه، يعني ما الي خلق والله. يعني عملنا المكياج وحنطلع، زبط زبط ما زبط لا يزبط please، يعني ما الي خلق. شعري حاليا حسيته ابدا ما معي، حسيته في عالم تاني. هلا رايحة في حر مش طبيعي والله، يا شو هاد. so guys هلا اجيت على ال market، او اجينا على ال market. دقيقة وين راحوا؟ اجينا ناخذ شغلات مشان ما بعرف وين رايحين حاليا، يعني ما بعرف شو حنساوي، وكلنا تأخرنا وفي حر مش طبيعي يعني. بس المهم دقيقة حورجيكم لبستي شلون. Be. Hayır, bayağı iyi. Evet arkadaşlar, ben geldim. Evet. Soslu maymuncu yiyoruz. وجينا على ما بعرف شو اسمه الحمام. هلا عم نحاول نصور مشان انشر شي على الانستغرام. Evet, yemek yemeye gidiyoruz. Burada biri var ama kameralara görünmek istemiyor. Çok güzel olmuş ama pembe yakışmış. Şu an saçlarım ceyran yapıyor. Dönüyoruz. Hava aşırı sıcak, evet. Kamera açısı çok iyi. Neyse boş konuştum biraz. Tamam, şimdi yemek yemeye gidelim bence. رايحين هلا ناكل. اخيرا جينا ناكل. هم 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 هم. ما ورجيتكم ضفري المكسور. شوفوا. مرحبا في يوم تاني. شوفي كيف سويت لشعري، فكرة انه زابط بس هلا شفته ما انه زابط. امبارح طلعت مع رفقاتي ورجيت كتير تعبانة، ما قدرت احكي معكم كتير. روتيني الصيفي، بحاول اطلع، بحاول اقعد في البيت، بحاول اصور، بحاول اتفرج، بحاول اسوي كل اشي هالسنة، بس انا شعري حاليا ما حبيته. بحاول اسوي شعري بس ما بيزبط. اجى على بالي اسوي انا وياكم سلسلة طبخ، يعني نتعلم انا وياكم طبخ، لانه فعلا ما بعرف اسوي كتير شغلات طبخ، يعني ما بعرف اطبخ منيح، يعني شغلات زابطة اكل ما بعرف اسوي صراحة، اعتراف من عندي. فلهيك يعني اذا سويت معكم اشي بيكون في حماس اكتر، بتعلم اكتر، وانتو كمان بتتحمسوا معي. ما بعرف شو رايكم في الكيكة اللي سويت. بحاول بين الكيكة مرة تانية مشان تشوفوا انه ما شاء الله، يعني شوفوا. بما انه ضافيري هيك حبيت انه اظبطهم، ما رح قصهم، هذا خليه هيك يعني لحاله مسكين، لانه حبيتهم طوال هيك طلعوا حلوين. والله شعري طلع حلو، يعني ممكن البس هلا فستان واروح لعرس بهالشعر. والله شوفوا هيك صاروا. ما بعرف شو اللون رح استخدم، رح نعمل رمادي اليوم. خلصتهم. بحس انه الاظافير الطوال بيجي معهم هيك الالوان احسن، والقصار بيجي معهم هيك الالوان الخفيفه اللي ما بتبين بس بتلمع وكذا. هيك اظافيري بيبينوا عن قرب. لون ما صيفي كتير بس يعني ماشي حاله، حلو جميل. وقت كنت بتحضر الاختبارات وبدرس صراحة ما كنت ابدا مهتمة باظافيري وهيك، يعني لانه عطلة وقاعدين وكذا الواحد يهتم في حاله شوي. طبعا شوفوا امبارح قلت لكم ما عندي حبوب، شوفوا طلع لي هون شوي حبوب، ما عم يبينوا كتير بالكاميرا بس هون وهون وهون طلعوا شوي. يعني المهم ما علينا، هيك كان فيديو اليوم. شكرا لكم كتير. اذا ما لكم طبعا مشتركين بالقناه لا تشتركوا في القناه، بتبين البيجاما بس هذا يعني مشان اصور. المهم ما علينا، اليوم ما راح اطلع صراحه لانه امبارح تعبت شوي، وكمان بعد ايام حيكون عندي اشغال برا البيت فالحر وكذا، فحاليا قاعدين بالبيت ناخذ طاقة مشان نقدر نطلع الأيام الجاية إن شاء الله. إذا ما لكم مشتركين بالقناة تنسوا تشتركوا في القناة، وبشوفكم إن شاء الله في ال next video. بحبكم كتير كتير، bye bye.